بقيت طول الليل بعيط وانا برضعه. في شغلة غريبة كنت أحسها، إنه أنا عم بحاول إني أتخلص من بنتي. مبسوطة؟ لا. بدك تنامي؟ كانت رحلة حمل كتير صعبة، خلتني إنه أحس بمرحلة من مراحل العجز، إني أنا ما رح أقدر أرجع أمارس حياتي الطبيعية مرة تانية. في شغلة غريبة كنت أحسها، إنه أنا عم بحاول إني أتخلص من بنتي، وبس هذا بذاكرتي اللاواعية، وأنا برضى فيها، خصوصا إنه عم برميها من الشباك أو برميها من البلكونة. لما حكيت لخواتي وماما بتذكر استهجنوا الموضوع كثير وكثير استغربوا. زوجي حكى لي بليز لا ترضعي البنت قريب من الشباك أو البلكونة. ما حسيت في حدا من اللي حوالي فادني. بقيت طول الليل بعيط وانا برضعه. بدأت احس ان دي اعراض الاكتئاب. الفكرة اللي مسيطرة عليا هو انا عايزة اموت. انا ايه اللي عملته في نفسي ده؟ هو انا ازاي هكمل بقية حياتي بالشكل ده؟ الكلمة المعتادة من كل اللي حوالينا بتبقى ساعتها انت مش اول واحدة تخلفي، وكل الناس خلفت، يعني ايه اللي انت فيه؟ أكتر شيء أثر فيه وزاد عندي الاكتئاب هو إنه أنا بنتي تشخصت بعد تقريبا شهر أو 40 يوم حساسية حليب، حساسية صار بيض، سمسم. جسمي كمان تغير طبعا كتير مع الولادة، خاصة إنه كمان ولادتي كانت قيصرية لأسباب طبية. رجعت من الأمومة بعد 3 شهور، كنت أحس حالي إنه أنا رايحة زي كأنه أتحرر لما أطلع على الشغل. Often women can have symptoms such as they were expecting to love new motherhood, right? They were expecting to find that really rewarding, and her emotions are not those emotions. She's feeling flat. Maybe she doesn't feel anything. Maybe she feels sad all the time. And then it comes with that all the shame. And so a lot of times women suffer quietly for a long time and put on a fake public face. If you're a midwife or a GP and a woman comes to you and says, "Doctor, I don't feel quite right. I had my baby and my emotions aren't quite right," believe her. Don't pat her on the head and say, "Oh, you're probably just tired. All new mums are tired." Don't patronize her. We enable women to tell us more. We don't shut them down. It's really important to offer women support and care and treatment really quickly, because it not only benefits them, it benefits the long-term potential of their baby.